الفيجيتار اللي انا كنت عاملاه اهو، وانا مدبله كوت البانيه بقاله ساعتين، وكسرت البيضه فيه بعد ما دبلته، وقلت بقى اعمله معاكم عشان تشوفوه بقى عامل ايه اهو بالشكل ده. اهو اهو بص اهو بالشكل ده اهو، قلت اعمله معاكم عشان تشوفوه بعد ما عملته بقى اهي بالشكل ده اهو بالطريقه دي بالشكل ده، هيعجبكم جدا. بسم الله الرحمن الرحيم. اهو ادي البفتيك اللي انا عملته، البقسماط اللي هو الفيجيتار اهو بالشكل ده اهو بالشكل ده اهو ده، اما يستوي ونطلعه ونروح. ادي البانيه اللي انا عاملاه بالفيجيتار بتاعي انا اهو، ما فكش خالص. وادي المكرونه وبطاطس محمره وبتنجان ومسقعه وسلطه، وبالهنا والشفا. شكرا.